انا بقول لك بصراحه، الزمالك في الثلث الهجومي، حتى لو في بعض من الفرديه موجوده عند بعض اللعيبه الا ان هو مطمئن. ولكن اي واحد زملكاوي بيتفرج على نادي الزمالك في اخر 7-8 مباريات هيبقى قلقان على الفريق بشكل كبير جدا دفاعيا. صح. الزمالك في كل مباراه يعتبر بيستقبل هدف او هدفين ومكرر واخطاء ساذجه، اخطاء مكرره، اخطاء بسيطه جدا لازم تتصلح. كابتن ايهاب جلال واحد من افضل المدربين في مصر الناحيه الهجوميه وهو معاه الكوره بيجيد الاستحواذ بيطلع بيها حلو، بيشتغل كويس جدا، وهو مميز جدا في الضغط المرتد الكاونتر بريسنج، ان هو بيستخلص الكوره في اسرع وقت ممكن لما بيفقد الكوره. دي مدرسته. ولكن الوقفه الدفاعيه والشيب بتاع الفرقه فيه مشاكل، وده يظهر لك امتى؟ لما تيجي تلعب فرق اجمد، لما تيجي تخش في بطوله افريقيا في المعمعه بقى، تخش في الادوار اللي بعد كده. دي اخطاء كلها لازم تتعالج. النهارده معلش باحترامي، طب انت مش شايف محمود عبد العزيز بدل ما بيبقى جنب طارق حامد بيبقى رامي قوي قدام، سابق طارق، مش كده؟ هو عنده نزعه هجوميه، عنده نزعه هجوميه كبيره جدا. ايوه، هو مش مستاهله برضو ان انت في المنطقه دي تكتر المدافعين مع فرقه زي الرجاء النهارده. ما هيتحرك صح. كابتن عندك مشكله للمباراه دي، عندك مشكله كبيره جدا في التمركز بتاع السنتر باكين، بتاع الاثنين سيرد باكات. عندك مشكله كبيره جدا في التغطيه العكسيه. لا، وعندك مشكله في التمركز بتاع الاثنين الديفندر بتاع نص الملعب. كل دي حاجات لازم تتعالج ليه؟ للمستقبل، للماتشات الكبيره. الناس يعني انا لما جم سالوني مين افضل مدرب في مصر، قلت بدون اي تفكير حسام البدري. ليه؟ لان حسام البدري اكتر مدرب عنده توازن. الفرقه بتاعته حافظه بتعمل ايه معاها الكوره، ولكن دفاعيا اللعيبه كلها ملتزمه. اللعيبه كلها وهي معاش الكوره بتشتغل. صح. وهي دي الكوره الحديثه النهارده. لو عايز روح توصل تكسب. حسام البدري بيعمل كده ليه؟ بيبقى عايز يتاكد ان لعيبته بتدافع بشكل جيد كيونت وككومباكت وكفرقه واحده امام الرجاء، حتى عشان لما يروح يلعب الترجي في تونس يعرف يدافع كويس. لما يروح يلعب النجم الساحلي يعرف يدافع كويس. بتاعه يا كابتن دلوقتي ميدو اقوى هجوم واقوى دفاع. مظبوط. ايوه، ما ده اللي انا بقول لحضرتك. ما التوازن ده ما بيجيش غير بشغل كبير. بالظبط كده. ما بيجيش بشكل عشوائي. بيجيب مدير فني عارف ازاي يتعامل مع فرقته وازاي يضمن الجماعيه بتاعته الهجوميه والدفاعيه. طبعا اللي انا قصدي عليه ايه؟ ان انت لازم كمدرب تتاكد ان كل اللعيبه ملتزمه بشكل جيد في المباريات العاديه، عشان لما توصل النهارده، وده الطريقه اللي بيفكر بيها كابتن حسام البدري، ان لما النهارده توصل النهارده تلعب سيمي فاينل افريقيا مثلا امام النجم الساحلي في تونس، لعيبتي كلها ملتزمه. صدقني يا كابتن، لعيب الكوره عامل يعني لما بيحس ان المدرب عنده شويه استهوان او قبول ان هو بيقبل منه ان هو ما يأديش 100% حتى في المباريات الخفيفه، بيجي في الماتشات الكبيره ممكن ان هو بيزيد فيها، ان هو يحاول يعملها. عشان كده انا بقول يعني برضو من ضمن نجاحات، مش عايز اتكلم كتير يعني، بس من ضمن نجاحات حسام البدري كمدرب في رايي، الناس بتعتب عليه في بعض الاوقات ساعات ان هو مكشر حتى في الماتشات اللي بتاع. لا، لازم مش موضوع مكشر، هو طبيعه شخصيه. خلي بالك، لا انا قصدي ان كل حاجه لازم تتاخد جد. انت النهارده لو عايز تبقى بطل، درجات تركيز. ليه الاهلي بطل؟ ليه الاهلي بطل؟ حسام حسن نفس الكلام برضه، بيبقى اجريسيف قوي وواقف وبتاع، بس ده ساعات برضه خلي بالك. لا في شعره ان ساعات يعني المدرب ممكن يوتر لعيبته. يعني هي ذكاء. ازاي تتعامل مع لعيب من اللعيب بتاعك من غير ما توتره، لان في بعض المدربين ممكن يوتروا لعيب. ذكاء ومدارس. انت بتعمل البالانس بره الملعب يا كابتن. هي مدرسه النادي الاهلي كده. يعني انت البالانس بتاعك بتعمله بره الملعب. طبعا اللي انا عايز اقوله ايه، هو انجحهم حسام حسن مدرب كبير، ايهاب جلال مدرب كبير، وفي 4-5 مدربين في الدوري المصري مدربين جيدين جدا. ولكن اكترهم توازنا لان هو يقدر يحافظ على فرقته ان هي تفضل تلعب بنفس المستوى في التوب ليفل، حتى في الليفل اعلى، هو حسام البدري. هو حسام البدري لما يبقى مساعد مدرب مع مانويل جوزيه ومدير كوره، دي معناها ايه؟ معناها ان هو اتعلم كويس، معناها ان هو جيد في الاداره وجيد في التدريب. خلي بالك، فدي ده التوازن اللي بيتكلم عليه. برضو اتكلم على الحقيقه اللي موجوده، الهدوء والاستقرار، ده بيديك داخل مجلس الاداره طبعا اكتر وحاجات زي في الزمالك في مراحل التطور. احنا برضو راجعين للزمالك والماتش بتاع النهارده. طبعا يعني بنرجع للزمالك في حاله تطور زي ما انت اتكلمنا. ولسه بتقول ان الزمالك، لا الزمالك احسن قوي والزمالك بيتحول قوي. الاخطاء موجوده زي ما كابتن مجدي وميدو بيستعرضوها، لكن الزمالك في حاله تطور. لكن في تطور في فكر مجلس الاداره، وفي تطور كبير في مجلس الاداره النهارده ابتدى ان هو يتعلم من اخطائه، ابتدى ان هو يعرف ان هو بدون
استقرار فني وبدون هدوء ده بدون استقرار اداري الاول بدون وفني يعني، وانعكاس طبعا عليه الفني. لان برضه لازم ادي مجلس اداره الزمالك حقه، زي ما انا انتقدت بشكل كبير لما كان بيبقى دايما في تغيير تغيير تغيير. انا النهارده شفت ان مجلس الاداره في الوقت اللي ايهاب جلال تعثر فيه بشكل كبير كان في اصرار ان ايهاب جلال يكمل، وده ما كانش موجود قبل كده. فخلينا نقول ان كمان التصريحات ما بقتش موجوده وده مهم جدا مرتبطه. فالنهارده انا شايف ان في تطور داخل الملعب فنيا، وفي تطور لمجلس اداره مجلس اداره نادي الزمالك. صحيح في مشاكل موجوده في الزمالك بعيده مختلفه، ولكن النهارده كعلاقه بس كويس ان الفرقه مش متاثره بيها. ايوه بس دي شطاره. فضلا وليس امرا ادعمونا بلايك للفيديو واشتراك بالقناه، فهذا يدعمنا كثيرا.